with sodium. Okay, so for group 20 to 30, 20-30. Questions within age group, weight, very complex, maturation, eating pattern, breakfast, soda, coffee, frappuccinos, fast food, ADMP, fruits, veggies, fiber, trans fat, activity level, sedentary jobs, alcohol, smoking. In males, B vitamins, sodium, females, iron, calcium, vitamin D, B vitamins, pregnancy, sodium. اوكي. البالغين ما بين عمر 20 و30 ايش احتياجاتهم؟ اوكي، اول concerns ايش الهموم الرئيسية؟ الوزن وشكل الجسم وايش البلوغ. بعدين عنا طبعا زي ما قلنا في هذا العمر كمان هيضلوا في عنا تأثير عن الوزن وهوس الوزن والشكل وهذا للجنسين للمرأة أو للرجل. فالإيتينج باترنز ممكن تختلف، الدايس أو الهابتس هتختلف عنا. ممكن تبعد المودات مثلا إنه طلعت الدايت تاعت الأناناس ويتبعوها، دايت الشمام يتبعوها، دايت مش عارفة شو، زي هيك في عندهم اهتمام زائد عن إيش بالنسبة للجسم لصحتهم زي هيك. الفطور طبعا كمان رئيسي، تناول الصودا والكافيه والفرابوتشينوس طبعا في هذا العمر، في هال10 سنين تقريبا. تناول القهوة والشاي والفرابوتشينو تكون عالية جدا، والصودا لأنهم بيشتغلوا بدهم تركيز أو بيدرسوا بدهم تركيز وزي هيك، وبيلاقوا إنه القهوة إيش بتساعدهم على التركيز، فممكن يصلوا للتوكسيك دوسيس. فلازم دائما ننتبه على هاي النقطة، نسألهم كم كاسة قهوة بتشرب في اليوم، كم كاسة احنا مش مشهور الفرابوتشينو بس عنا النسكافيه، كم كاسة أو مج نسكافيه بتشرب في اليوم. وكاسات الصودا كمان نفس الشي، السوفت درينكس نفس الشي. الفاست فود اوكي مشكلة كمان. تناول الفرويتس والفيجيز بيكون قليلة، الخضار والأكلات الغنية بالألياف حنركز عليها. حيكون عنا إيش تناول كبير للدهون المتشبعة لأنه عم بتناولوا فاست فود كتير، فنحاول نخففها إيش نستبدلها بدهون أفضل مثلا زيت الزيتون. الحركة حيكون عندنا مشكلة الوقت والحركة، خاصة الشباب اللي بيدرسوا أو بيشتغلوا. عنا بيكون sedentary jobs، معظم هلا حاليا الشغل الموجود مكتبي وشغل ما فيهوش حركة كتير. طبعا قلنا الحمد لله احنا مشكلة الكحول مش عنا، بس مشكلة الدخان ممكن. بالنسبة للرجال نركز على تناول الأغذية غنية بفيتامينات البي، جروب بي، والصوديوم إنه إيش نقلله. طبعا مشكلة الصوديوم إنه من قبل لأنه الفاست فود طبعا فيه يعني كميات صوديوم عالية جدا، بس مشكلة لازم نحلها. يعني لازم نراقب إيش كميات الصوديوم اللي بياخدها. فيميلز قلنا الأيرون طبعا لساتها في عمر تحتاج الأيرون سوبلمنتس في معظم الحالات. الكالسيوم، فيتامين د، البي فيتامينز. في حالة البريجنانسي كمان حيكون في عنا نيدز خاصة، مش زي المراهقة بس إلها نيدز خاصة. والصوديوم 40s 50s. 8 very complex maturation, breakfast, activity levels, sedentary jobs, fruits, veggies, fiber, soda, coffee, frappuccinos, fast food, cardiovascular disease, alcohol, smoking. Males cardiovascular disease and cancers,
females iron calcium vitamin D bone loss pregnancy perimenopausal weight body complex and cardiovascular disease. من 40 تقريبا عنا نفس الكونسرنز تاعت 20 و30. الاشي الجديد اللي بيدخل علينا اللي هو الكارديوفاسكولار ديزيز، انه في هاي الاعمار بيكون يعني ازدياد كتير في الحالات، فلازم ندير بالنا. طبعا من 40 ل50 هو نقول العمر الطبيعي لهاي الأمراض. في النسوان عادة ممكن يتأخروا أكتر أو تكون المحميات أكتر، لكن بتلاقي نساء ورجال. طبعا في الرجال لازم نبدأ إيش نتابع موضوع الكارديوفاسكولار ديزيز والكانسرز، خاصة مثلا الكولون كانسر. في النساء البريست كانسر. بعد 40 50 لازم يكون في عنا شيك أبس كل سنتين كل 3 لهاي المواضيع. في الفيميلز لازم أوكي نفس الشغلات اللي حكينا عنها في الأول. الجديد هو البون لوس، ممكن يصير هشاشة عظام بشكل عام عندهم، فلازم ينتبه أكتر. والمينوباوسيا كمان إيش ممكن بداية تكون المينوباوسيا وكارديوفاسكولار ديزيز كمان. صح إن النساء مشان البيريود بتكون المحميات أكثر من الرجال بالنسبة للكارديوفاسكولار ديزيز، لكن ممكن يجيكم كمان الرجال لا سمح الله يكون في يعني احتمال لو إيش في عنا متواجد مثلا زيادة وزن ضغط سكري، هذا حيساعد إيش هدول factors للكارديوفاسكولار disease. 16 17 18 bone loss, decreased energy needs, monotonous diets, weight body composition, sarcopenia. See two different groups: too much, too little, activity level, sedentary, aclorrhea, polypharmacy. Okay, males, cardiovascular disease, cancer, B12, B6, folic acid, bone loss. Females, calcium, vitamin D, bone loss, cardiovascular disease, cancer, family history, B12, B6, folic acid. أوكي، من 60 ل80 مع فوق ممكن تبدأ يكون عندنا مشاكل هشاشة الأعضاء. كمان في ناس إنه في هاي الأعمار بتبدأ الشهية عندهم تخف، وفي ناس بتزيد ماشي، بس هم النيدز تاعتهم تصير إيش decrease أقل اللي عندهم حاجة أو نيد أقل من إيش من عمر 40 و20 و30 وزي هيك، فالانتيك لازم تخف. لكن ممكن تلاقي ناس إنه eat too much وفي ناس eat too little، فيكون عندنا هاي الشغلتين، يا obese يا malnutrition. monotonous diet إنه دايما إيش يكون الدايت similar، نفس الشغلات يعمل نفس الشغلات، يصير في عندهم شوية ملل للأكل. طبعا الحركة حتخف كتير كتير، فحيصير عندنا sedentary. ومشاكل إنه إيش عندهم بوليفارماسي، عندهم أدوية كتيرة، هاي حبة السكر، هاي حبة الدهون، حبة الضغط، حبة مش عارفة شو، فعندهم أدوية كتيرة. هذا ممكن يسبب انتراكشن ما بين الأدوية وما بين الأدوية والأغذية، فلازم ننتبه عليها. بالنسبة للميز قلنا الكارديوفاسكولار ديزيز والسرطانات زي الكولون، وحد يكون يعني لازم نركز على البي 12 بي 6 والفوليك أسيد، لأنه ممكن يكون عندنا ديفيسنسي والجلطة العظام البون لوس. بالنسبة للنساء نفس الشيء، لكن طبعا الكالسيوم فيتامين دي نفس الفكرة.
كانوا كانسرز إذا في family history أزمة أكتر على البريست كانسر هو اللي بيأثر أكتر في هذا العمر. في بعض النساء مش يعني إذا في عندها في العائلة ممكن كان في إنها ستها عندها سرطان ثدي وشارت وزي هيك ممكن يكون هي عندها فاكتور زيادة، بس مش إنه معناته لازم يصير معها البريست كانسر، مش ضروري، لكن فاكتورز انتوا عارفين إنه هاي الأمراض مالتي فاكتورز، وفاكتور منهم هي بتكون الوراثة. Detailed information about current medication is standard information to collect during a medical interview. Many prescriptions and non-prescription drugs have an effect on nutrient absorption, metabolism, and excretion, which will affect nutrient requirements while on medications. In addition, numerous supplements have been shown to interact with medications, enhance or impede drug effectiveness. تمام، يعني مهم جدا احنا ايش نكتب الأدوية اللي عم بياخدوها حتى لو كان كبير أو صغير في العمر، لأنه في كتير أدوية إنها في إلها انتراكشن مع الأدوية التانية، وأنا في إلها انتراكشن مع إيش مع الأغذية كمان. فالمهم إحنا يكون في بالنا ونسجله. غير هيك في مثلا عنا كمثال في عنا أدوية إنه interact في الابسوربشن لنوترينتس زي حبة الأوميبرازول اللي هي للمعدة، حماية للمعدة. الأوميبرازول بيأثر على امتصاص الفيتامين 12 مثلا، أو في أدوية إنه لا في يعني supplements فيتامينات ومينرالز إنها بتأثر في امتصاص الأدوية، زي مثلا الكالسيوم supplements الكالسيوم مع حبوب الضغط، مع الأدوية الضغط بنلاقي في إيش في يعني interaction مثلا زي الكالسيوم والفيرابامين لأنه هي حبة للضغط. تمام. في عندكم فيديو بشرح في يوتيوب بشرح هذا الموضوع، فممكن تشوفوه. Methods to assess current dietary intake: 7-day food records, weighted food records. The food record of 7 days is considered the gold standard of dietary intake assessment. At least 3-4 days are required to get adequate information on an individual's usual intake, but 7 days is considered optimal. A person is instructed to write down everything he or she eats prior to or just after finishing a meal, including as much details as possible. Persons collecting such data are asked to weight or measure the food consumed to improve the quantification of their intake. Details of fortification of their food products, whether it is fat or sugar reduced, etc., should also be included. Detailed instructions are usually given prior to collecting the data. If necessary, a dietitian reviews the food record with the participant and asks additional questions to improve the detail and accuracy of the information. The data can then be inserted into a nutrient database by a trained person, and a printout can be obtained containing the average nutrient intake of the measured nutrients, approximately 20-25. Also, the patient should collect labels, cartons, supplements, etc., and bring them to their appointment. Strengths with the used method: precision of portion sizes, weakness, high respondent burden, misreporting, extensive food composition data limited. اوكي، هذا الميثود تاع ال7 أيام فود ريكورد بده دقة كتير وناس
عندها خبرة في الموضوع. الريكورد ممكن يكون ل7 أيام، أو زي ما عادة متواجد أكتر اللي هو من 3 ل4 أيام. يوم من هال3 أو 4 أيام لازم يكون يوم إجازة، مثلا عندنا يوم الجمعة، على أساس إيش يكون عندنا فكرة عن كل الأسبوع. طبعا لو بنعمله ب7 أيام حيكون أدق أكتر، بده معيارات محددة كتير، أوزان لكل إشي بياخد، لكل إشي بتناوله بياكله لازم يكون موزن بكميات يعني محدودة. حتى السوائل لازم تكون معايرة، كله بمعيار ووزن. طبعا هذا حتى إيش الأكل الفورتيفايد إيش اللي بياكلوا، إيش الكميات زي هيك. بعدين بتدخل في داتابيز وبنعمل ريبورت إيش النوترينت أهم 20-25 نوترينت انتيك لهذا الشخص عنده في أسلوب حياته، يعني بشكل عادي طبيعي. يعني إيش 20-25 نوترينت اللي بياخدهم أو إيش المستوى. طبعا حتى في أحيانا عشان يكون عندنا المعلومة الدقيقة بنترك المريض إنه يجيب لنا مثلا الكرتونة آم، آم، لا بس مثلا كرتونة الشوفان، علبة اللبن، كوب اللبن، شو اسمه، علبة الحليب، كل إشي إذا في عنده إياه يغسله ويجيبه، على أساس يكون أنا عندي فكرة أكبر إيش اللي أكله بالضبط، لأنه من ماركة لماركة ممكن يختلف شوي المكونات، بس الاختلاف بسيط، لكن ممكن يكون في اختلاف بسيط، فعشان نكون دقيقين على الآخر. طبعا إيش الميزات؟ إنه هذا يستخدم كتير، هذا الميثود موجود ويستخدم، وإنه حيكون عندي دقة كبيرة للبورشن سايز. إيش الويكنس تاع الميثود هذا؟ إنه بده أول إشي اللي عم بعمل له أنا هذا الميثود أو هذا التيست يكون فهمان إيش اللي عم بيعمل، وهحتاج عدد كبير، شغل كتير وأيام كتيرة. ممكن يكون في مس ريبورتين، إنه يكون في خطأ، وبعدين إحنا المعلومات تكون عنا تطلع مش دقيقة، يكون في خطأ في أعطي المعلومات. طبعا هذا الميثود غالي جدا، لأنه بده شخص مختص في الموضوع، يعرف يوصل الميثود والمعلومات للمريض اللي قبالنا، فبده وقت ودقة، وبده مع المريض يكون فترة كبيرة، فحيطلع غالي غالي هذا الميثود. ومش الفود كومبوزيشن داتا ليميتد، مش حيكون في فود داتابيز. في الفود داتابيز مش هنلاقي كل اللي بدنا إياه، في أغذية لساتها مش موجودة عادة في الفود داتابيزز، فممكن ما نلاقيها، وحسب طبعا إذا تاع بلدك أفضل، لأنه بتلاقي أكثر الأغذية اللي إحنا متعودين عليها. لكن إذا بدك تطلع على فود داتابيز بلد تاني، مثلا أمريكي أو كنديان أو أوروبي، مش كل الأكلات المأكولات اللي عنا هتلاقي إيش جدول لها. هذا مثال للجدول One Day Food Daily Record. هذا مثال اليوم. شوفوا كيف الدقة في المعلومات، لكن صعب جدا يتطبق. Food Diary معاهم كيف الكالوريز، إيش بيعدل الكالوريز وكم كالوري كل شغلة بياكلها، بيعدل الكالوريز ومجموع الكالوريز إيش بتطلع. The second method, estimated food records. This is similar to the 7 days record. Weighted food record method, except that the quantification of the foods and drinks is estimated rather than weighted.
This estimation is carried out using household measures such as cups or spoons, food photographs, food models. The investigator converts these estimates into ways that can then be used to calculate food and nutrient intake. The EPIC study used a 7-day estimated food diary with portion sizes being recorded using household measures and colored photographs. Strengths: widely used method, lower respondent burden than weighted food diaries, weakness: estimation of portion sizes, misreporting expensive food composition, data limited. ماشي يعني second method estimated for record شبيه لل 7 days record لكن مش بالدقة بتاعت ال 7 days record. هيكون معايير مش بالجرامات وزي هيك، لا معايير موجودة في البيت مثلا بالمعالق أو الكاسات. ماشي. كم معلقة رز أكلت، كم كاسة مي شربت، زي هيك. طبعا إيش الميزات إنه مستخدم، يعني هذا الميثود يستخدم widely used method، وإنه حيكون الضغط على المختبر والمريض أقل، لأنه مش لازم يوزن كل شغلة ياكلها، ويعني هو حيكون estimation مش دقيق. مش الهدف إنه أنا أخذ يعني المعلومات بدقة وأقعد أفرز المعلومات ونطلع السعرات الحرارية وكل نوترينت. لا، بشكل عام يكون عندي صورة عن الموضوع تقريبا، يكون تقديري، يعني يكون عندي فكرة عنه. يعني أوكي، هو الانتاج بتاعه تقريبا ما بين 2500 2600، مش ضروري أعرف إنه الانتاج بتاعه، لا هو 2540 مثلا، أقل دقة، بس إيش حيعطينا تقريبا نفس النتيجة. الويكنس إنه طبعا البورشن سايزز هي تقديرية مش دقيقة. ممكن يكون في سوء في الريبورت، إنه طبعا غالي كما قلنا، بدنا شخص متدرب، أخصائي تغذية متدرب، وهيقعد جلسات كتيرة مع المريض، فبيطلع expensive. وإنه مش فود داتابيزز مش هنلاقي كل الأغذية اللي احنا متعودين عليها، فهيكون صعب إيش الكوانتيفيكيشن. The third method, 24-hour recall. The participant is asked a series of open-ended questions to elicit information on the food and beverage he or she consumed during the past 24 hours. This protocol can be very standardized and detailed or casual. A sleep protocol is usually used in large national nutrition surveys. A model of food portion can be used to help identify portion sizes. The data is not considered as accurate as a 3-7 day food record, since the subject didn't measure or weigh food at time of consumption, and memory of food eaten is required. If the participant cannot remember everything she consumed, the interviewer asks that they answer as best as they can. The data can be entered into a nutrient database and a printout obtained for 2025 nutrients. Strengths: low respondent burden, suitable for large-scale surveys, can be administered by telephone. Weakness: estimation of portion sizes, single observation provides full measure of individual intake. Bias in recording good bad foods. Memory depends. الميثود الثالث هو ال 24 hours recall. ميثود يستخدم كتير بسيط وسريع، أسرع من الثانيات. ممكن في نفس جلسة الأسسمنت نعملها، لكن بتركن على إيش؟ على الذاكرة. فممكن إذا لقبالي أنا يعني إنسان مسن
أسأل مش المريض، أسأل أهل المريض أكتر، مثلا بنته اللي هي عادة هم بيطبخوا له بأكله، أسأل بنته مرته أكتر من إنه أسأل المريض نفسه، لأنه بده ذاكرة قوية هذا الميثود، بس ممكن أخذ المعلومات من أهله. الميزات إنه طبعا ما بدوش مسؤولية كبيرة من المريض، ممكن سريع، فأنا ممكن أستخدمه لستاديز كبيرة. كان ممكن إيش الميثود هذا، التست هذا ينعمل بالتلفون، ممكن أتصل عليهم تلفون، مش ضروري يجي لي شخصيا وأنا أعرف هذا أسلوب الحياة أو هاي 24 hours ريكورد. ويكنس إنه طبعا البورشن مش هتكون دقيقة، هي استيميشن حسب ايش اللي يقول لك. ممكن يقول لك هي أنا أكلت كوب لبن، خلص بنسجل كوب لبن، هاي بورشن سايز ستاندر معروفة. بس ممكن يقول لك مثلا وأكلت رز ودجاج، طب إيش الكميات؟ لازم تضلك تسأله. صحن كبير من الصينية، صحن صغير، زي هيك، على أساس إيش تعرف تحدد تقريبا إيش الكمية اللي أكلها. ممكن يكون عنا بايس كبير، لأنه بس عنا يوم بس، أخدنا يوم من الأسبوع كله، فممكن هذاك اليوم يكون أكل كتير أو إشي لأنه كان يوم عيد، أو يكون يوم ميلاده، أو إشي يكون أكله اختلف عن عادة إيش اللي بياكل، أو إنه هذاك اليوم كان مشغول كتير كتير وكان عنده مثلا زيارات في المستشفيات وزي هيك، وروح على البيت وأكل أي إشي. كمان مش حيعطيني آه، يعني فكرة واضحة كتير عن المريض. ممكن يكون عندي، حيعطيني فكرة بس ممكن تكون مش صحيحة. وطبعا إنه بيركن على الذاكرة. هاي عنا مثال ماشي عن ال 24 hour record. بنسجل الوقت، مثلا أي ساعة بتفطر، أي ساعة تتغدى، الساعة إيش الفود أوردرينج اللي أخد، إيش السايز تقريبا زي ما بنقول، وإذا في إلا additional information or condiments. ويعطيكم العافية.